سلام سلام حبيباتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا غاية وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. مرحبا بكم الزينات، مرحبا بكاع مشتركاتي الوفيات ولا تشوفي قناتي لاول مرة. كما العادة حبيبتي نقول لك ضربي طله في القناة، شوفي الفيديوهات، شوفي المحتوى، الى عجبك ما عليك غير تدعمينا باشتراك بتفعيل الجرس هكا باش يوصلك كل ما هو جديد. مازلنا البنات مع تحضيرات شهر رمضان الفضيل، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. من بين التحضيرات هي مشترياتي من الاواني. للامانة البنات هاد المشتريات انا كنت شريتهم قبل رمضان ومن شريتهم لانه انا اصلا راني محتاجتهم. alors انت يا زينة اللي راكي باغي تشوفي معايا الفيديو للاخير اكيد ديري لي اشتراك للقناة، ماذا بيا نزيدو نكبروها ويفضلكم. اكيد ما نطولش عليكم، نبدو مباشرة بالمشتريات تاوعي. الحاجة الاولى البنات اللي كنت جبتها هي هذا الطقم تاع الصاله. على بالي غادي تقولوا لي ماشي حاجة وكاع. شوفوا الزينات، انا كان عندي طقم واحد اخر وهذه المرة كان خاصني، انا خرجت عجبني هذا ال simple. هي راه كاين اشكال وانواع واكيد كل واحد والثمن تاعه. انا عجبني هذا، شوفوا البنات جاي في ال blanc وفيه، انا كنت باغية simple كاع mais ما لقيتش، لقيت غير هذا اللي يجو فيه الوردات هادو الصغار. هنا وين دخلي الراس تاعك، وهنايا شوفوا في اليدين البنات. الحاجة المليحه انه كي يجي ينحكم منا، يعجبوني بزاف هادو اللي يجوا هنايا مكمشين هكا، تقدري تخدمي به كيما نقولوا حنايا، تكوني لابساته وتتحركي بكل سهولة، ما يديرونجيكش كي تكوني تصلي. اكيد حاجة الاولى هي العبادة في شهر رمضان، راه شهر البركات، شهر التوبة، شهر الغفران، افضل الاشهر البنات اللي لازم لنا نبروفيتو في كل دقيقة فيه. اكيد مازال راه باقي لي ثاني الصلايه كيما نقولوا ولا السجادة، عن قريب ان شاء الله غير نخرج نجيب وحده، بغيت نشاركها معكم. واكيد لازم كيما نديرو programme تاع الطياب ونديرو programme تاع الصوالح اللي خاصينا وكاع، ثاني نديرو ال programme تاعنا نتاع الصلاة هكا باش كيما قال لك الانسان يكون منصف، خاصة في هذه الايام المباركة يبروفيتي منهم le maximum. حاجة واحدة اخرى البنات، كنت شريت هذا الهلال كما راكم تشوفوا، طقم الصلاة البنات خلصته 100 mille، قال لي promotion. بالنسبة لهذا الهلال تاع رمضان البنات راه يدير 40 mille. شريت ثاني هاد les ramequins ثلاثة البنات وانا زدت ثلاثة، معناها ال paquet وحده فيها ثلاثة، انا جبت ستة. هادو البنات قال لي يدخلوا le four، انا jamais دخلتهم، كانوا عندي قبلهم وهذا شريت هاد المرة ثاني، jamais دخلتهم ولا طيبت بهم في ال four. انا نبغيهم برك هكا en cas où ندير تيراميسو ولا كاش تحلية ولا ال flan وكاع يعجبوني، جايين pratiques، même الشكل تاعهم روعه، حتى في ال flan الطبقات ثاني اللي نديروه ثاني يجوا ولا اروع. بصح في ال four مازال ما دخلتهمش. اكيد اللي جربتهم وما تقولهاش ادخلي في التعليق باش الاخوات يزيدوا يستفادوا منها. انا بالنسبة لل four تاع les gratins وهادوك راهم عندي نتاع الكغاتان وكاع راني دارتهم مخصصين للفرن. حاجة واحدة اخرى البنات، كنت شريت ثاني هاد les ramequins البنات، هادو انت كؤوس التحلية كما يقولوا لهم، ثاني يجوا ثلاثة مع بعض وثلاثة واحد اخرين، معناها شريت ستة. بالنسبة للوالا البنات كنت خلصتهم normalement 50 mille، وهادو البنات خلصتهم 70,000، يجوا ستة ب70,000. شوفوا البنات الشكل تاعهم روعه، وما نكذبش عليكم انا نموت على الاواني اللي يجوا simples، ما نبغيش هادوك اللي يجوا فيهم هكا l'essentiel، surtout هادو تاع التحلية كي تجي simple même التحلية تاعك كي ديريها تجي باينة. وهادو البنات اكيد راني محتاجتهم شريتهم. بالنسبة للاواني ماشي obligatoire تروحوا تشرو الماعين على خاطر الناس شرات ولا انا شفت مثلا قناة فلانيه شرات نروح نشري، non البنات، شري الحاجة اللي تكوني انتيا صح محتاجتها. انا هادو صح انا كنت راني محتاجتهم، على هادو شريتهم وقلت نشاركهم مع خواتاتي هكا باش يدوا فكرة علاش لا. هذه هي، لانه شهر رمضان على بالنا شهر العبادة والتوبة والغفران، الانسان على قدو يمد كما قال لك على قد لحافك مد رجليك. اذا قادرة تشري حبيبتي اشري، وماشي شرط انه الانسان يشري الاواني الفاخرة، non، انا نشري الحاجة اللي تناسبني انا وعلى قد جيبي انا. حاجة واحدة اخرى البنات، بالنسبة لهذا الطاجين الصغيور هذا مليح للطاجين الحلو كاع، هذا راه صغير و même الزيتون اذا كنتو عائلة صغيرة. alors هذا البنات كنت خلصته 40 mille، هذا normalement 40 mille للطاجين هذا، وكاين فيه الكبير كاين فيه الصغير. هي matière تاعه ماشي حاجة واو، هادو من كيما نقولوا من رخاص كاع، mais يقضي حاجة علاش لا. alors عجبني قلت نجيبو على قد دراهمو. هذه هي، هذه بالنسبة للمشتريات اللي كنت اكيد شريتهم. حاجة واحدة اخرى البنات بغيت تاني نزيد نشاركها معكم، هي هذا الملقط هذا ولا حامل السكر هذا البنات، الحجم تاعه يجي صغير، كاين اللي يجو شوية كبار عليه البنات، وكاين حتى هذاك المقص هذاك نتاع اللي يرفدوا به الحلويات وكاع. l'essentiel البنات هذا الصغير يدير 15 mille للواحد، جبت زوج باش. هكا كيما على بالكم سهرات رمضان وكاع تحطيه، كي تحطي السكر نتاع المربعات هذاك pratique. هو زعما ماشي حاجة اللي كبيره، هذا بالنسبة ليا كماليات، mais كيما على بالكم راه كل خطره جديد خاصة في الاواني. alors حنا نسيو نجيبو كل مرة الحاجة اللي تكون كاينه. جبت زوج هذا كيما قلت لكم ماشي obligatoire، انا عجبوني جبتهم لانه راني شاريه service اللي حنشاركه معكم اكيد اليوم. alors la couleur تاع هذا الملقط و la couleur تاع ال service جايين presque كيف كيف، على هذه جبتهم. حاجة واحدة اخرى البنات، الطاجين هذا كنت شريت هذا طاجين راه حجم كبير، هنا الصورة ما شاطيته الحق تاعه، mais حجم تاعه كبير. كيما هذا البنات انا ما شريتهش غير رمضان، هذا en cas يجوك ضياف ولا تقدي ديري فيه طاجين، تقدي ديري فيه الطعام، تقدمي فيه الطعام تاعك ولا كل حاجة تقدميها فيه تجي. وثاني شوفوا حتى الشكل تاعه جاي روعه. بالنسبة لهذا الطاجين البنات كنت خلصته 180 الف، وكما قلت لكم الحجم تاعه راه كبير بزاف. هذا انا شريته بزاف زعما اكثرية شريته للطعام ما نكذبش عليكم. وبالنسبة للبنات اللي موالفين يطيبوا فيه يخلوا لي في التعليق، قولوا لي انا اللي بيع قال لي غطسيه بيتية في الماء والصباح مسحيه بالشحم كما قال هو ولا بالزيت. هيا نتوما ثاني خلوا لي في التعليق قبل ما نروح نطيب بيه ونعشي دايرة كارثة. l'essentiel ثاني طاجين البنات ديروا فيه الطاجين ثاني يجي بنين بزاف، خاصة هذا النوعية من الفخار. حاجة واحدة اخرى البنات بغيت نشاركها معكم هي هاد ال service. قلت لكم شريت الملقط هذاك تاع السكر على حساب هاد la couleur نتاع ال service هذا. شوفوا البنات الشكل تاعه جاي روعه روعه روعه. هذا فيه normalement 24 pièces، فيه 6 نتاع القهوة فناجيل و6 تاع الحليب و6 sous-tasses تاع القهوة و6 sous-tasses نتاع الحليب ثاني كيما راكم تشوفوا. و la couleur تاعه البنات جاية blanc بال bronze ماشي blanc بال doré. هذه الحاجة اللي عجبتني parce que عندنا الماعين هذاك ال doré وكاع، alors هذه المرة بغيت نبدل. شوفوا البنات حتى الشكل تاعه يجي ولا اروع، زعما الشكل تاعه جاي همه. هنايا باش نزيد تاني ناكد لكم الزينات، انا ما شريتهش على خاطر رمضان، انا شريته لانه كان خاصني service هكا باش نحطه كي يجوني ضياف وماشي شرط رمضان. هكا انا غير بغيت نشاركه معكم دروك بما انه مازال ما استخدمتهش حتى هذا النهار، قلت نشاركه مع خواتاتي ويدوا فكرة. انا الامانة عندي les services، mais هذا اللي مازال كاع ما خدمت به بغيت نشاركها معكم وتدوا فكرة اكيد. نتمنى البنات انه يكونوا عجبوكم هاد المشتريات البسيطة جدا وشاركتهم معكم البنات. اعطوني رايكم، واكيد اللي وصلت معايا حتى هاد المرحلة ومازال ما دارتش ال j'aime نقول لك شكي تقاري حبيبتي، دعمينا ب les j'aime هكا باش الفيديو يطلع ويدي حقه في المشاهدة. هنا راني نوري لكم نقول لكم شوفوا البنات ال tasse تاعه كي شباب جاي فيه شكل هلال، على بها قلت نجبدها هنايا هكا رمضان يجيك ضيف ولا جاي ولا اروع. هي للامانة هذاك تاع الحليب ما يتجبدش بزاف، اغلبية يشربوا القهوة كحلة كيما على بالكم. alors نجبدوا هذوك الستة اللي جو الصغار. هادو هما البنات مشترياتي. اكيد بالنسبة للأسعار راهي تختلف البنات من محل لمحل آخر وحتى من ولاية لولاية أخرى. دروك الماعين حاليا السعر تاعهم والله ما على بالي، أنا عطيتكم الأسعار اللي شريت بيهم أنا، mais كيما على بالكم نهار الماعين يكونوا طالعين والنهار يكونوا ناقصين. إلى هنا حبيباتي كنت وصلت معكم إلى نهاية la vidéo تاعي تاع اليوم، وأكيد إذا زدت الجزء الثاني راح نشاركه معكم عن قريب إن شاء الله، لاخاطش باقي لي شوية صوالح راح نزيدهم. الى هنا حبوباتي ما بقى لي غير استودعكم الله الى فيديو اخر، سلام.